السلام عليكم البنات، نتمنى تكونوا بخير على خير. اليوم ان شاء الله غادي نوريكم هذا الموديل. كيجي على شكل هو راندا، وفي نفس الوقت كيجي بحال المسوس. كان شحال هادي الطرز ديال المسوس هذا، هكا هذا الشكل تيجي. هادو درناهم في الجلايل ديال القميص هكذا، وكيجي في الكميمات. دابا ان شاء الله غنوريكم غير صف واحد او جوج. المهم انا غادي، لان هو الطريقة الاولى هي نفس الطريقه، غير انما الحساب كيتزاد. كل ما بغيتوها عريضة كتزيدوا لها الحساب، هذا هو الفرق اللي كاين. الاول ديالها ها هويا، والثاني ديالها ها هو، والثالث ديالها هو. المهم بغيتو ديروها غير جوج كتجيك، بغيتو ديروا بحال اللي دايرة انايا اربعه ديال المربعات ديروا. دابا انا نكتفي لكم غير بهذا المربع الاولاني باش نوريكم غير التطبيق كيفاش كيجي. كنحتاجو في هذا الموديل الضفيره تكون رقيقه. كنت سبق درت هاد الضفيره وشرحت لكم كيفاش كتضفر. الا كانت المسافة مثلا يعني كبيره، يعني كنحتاجو ديك 2 مترو ولا هذا، كنحتاجو نديوها لمول الضفيره او مول السيفه يصايبها لينا. كانت غير شي حاجة بحال مترو ولا نص مترو كنضفروها لراسنا. وراه سبق ودرت لكم هاد كيفاش نضفر هاد الضفيره، وان شاء الله نخلي لكم الرابط تحت الفيديو باش عاوتاني ديروها باش تخدموا بها هاد الموديل هذا. دابا ان شاء الله غادي نوري لكم كيفاش الطريقة. اول حاجة بحال دابا الا كان غير كم بحال هكذا كنشدوه، ها هو خلاص منبل، كنشدوه في تحت الخياطة. من تما غادي نبداو، غادي ندير فيها دابا غادي ندير فيها غير جوج ديال الضامات. هذيك اللي وريتكم فيها 4 ديال الضامات، هذه فيها دابا جوج. غادي نحتاجو لهاد جوج هكذا ديال الضفاير. غادي نبداو ب10 ديال الغرزات، حيت كل هذا مربع كنحتاجو فيه 5 ديال الغرزات. دابا غادي نبدا اول حاجة بهاد 5 د الغرزات هكذا. غادي نثبت الضفيره هكذا. غادي نبدا نعمر هاد الخيط هذا، 2 3 ونعاود نرجع في هاد 5 هادو. انا تعمدت نوري لكم البداية لان البداية هي كل شيء. هذا الموديل تيطلع دغيا، وفي نفس الوقت خصو غير لان غادي تجي بحال دابا كاينين جوج ديال الصفوف، ها صف ها صف. دابا غادي نرجع ناخذ جوج، وهاد 5، هاد دابا كاينين جوج، وهاد الثالثة هي اللي غادي ما نبعدش يدي بزاف، ما نقربش، لان هذا كم واخا يكون، يعني هاد الفراغات كاينين ماشي. وغادي ندير هاد الخيط هذا نعمر 5. جوج، ثلاثة، أربعة، كنبقاو مستمرين هكا. كنعمر هاد الضامه هكذا او المثلث حتى نكمل 5 ديال المرات. كنبداو الحساب من هاد الغرزه هادي، ها 1، ها 2، ها 3. دابا بقاو ليا جوج ديال طلعات ونحبس. اغلبية كيجي اللون في اللون، كتجي مزيانه. كاين موديل اخر كان هاد الجوانب هادو تنعمروهم، ولكن كيشد شوية الوقت، كيعمرو بهادوك les brides. دابا هذه هي الاخرانية. دابا غادي نمشي نفس المسافة، بحال دابا مثلا هادي لا هادي الوسط ديالها غادي نخدم باش نتبعوا الحساب باش يبقى هذا داير. دابا هاد الضفيره فيها هاد الحاشية هادي، هاد الحاشية الاولى لا، الثانية لا، الثالثة ندير فيها ونرجع في حالاتي. نعاود نهبط نفس المسافة اللي كاينه ديال هاد القنت نفسه اللي غادي نهبط به، ما تكونش قريبه ما تكونش بعيدة. كنهبط كندير هنا جوج ديال الغرزات زائد وحده هي 3، ونعاود نخلي 1 2 وكندير عاوتاني نفس العدد هنايا كنرجع به، كنعاود نعمر دوك الجوج اللي خصني ال5. دابا كملت 5 ديالي. نعاود غادي نرجع باش دائما كيبقاو عندي غير جوج ديال الغرزات هنايا. صافي انا ساليت دابا هذا الاولاني. دابا غادي نرجع نفس الخدمة اللي درنا في هذه، كنخلي جوج، والثالثة هي اللي كنهبط فيها. نفس الخدمة اللي خدمنا في هذه، كنعاود نعمر هكذا، كنعمر 5 ديال الغرزات. انا درت 5 د الغرزات. الا بغيتو هاد المثلث يكون صغير كتصغروا العدد، كتنقصوا العدد، 2 3 4 5. كنبقاو نعمروه نفس الخدمة اللي درت في هذه، كنعمرو. يلا كنبقاو مستمرين هكذا حتى تنعمرو نفس العدد اللي درنا في المربع الاخر. 3 كاينين. بقاو لينا 2 ونكملو العدد. دابا غادي نثبتها عاوتاني بحال اللي درت الاخرى ملي كملت العدد. نفس العدد اللي خلينا في هذه، 1 2 3. كنثبتها فيها ونرجع هنا. غادي نخلي نفس العدد وغادي ندير هاد 2 ديال الغرزات وهاد الثالثة، نعاود نفس العدد، خلي هنا 2 والثالثة نقبض فيها، عاود نفس العدد. جوج، وكنبقى مستمرة بهاد الطريقة هذه حتى تنكمل هاد الصف كله ديال الدورة ديال الكم ولا الجلايل ولا اللي غنخدمو. دابا غادي نرجع ونخدم الصف الفوقاني نفس الطريقة بحال بحال. انا ثبت هنا وغادي نرجع هكذا نخدم جوج والثالثة نفس الطريقة ديال هادو اللي خدمت. بالنسبة للعدد الفوقاني حتى هو نفس الشيء، غادي نخدم بخيط اخر نفس الطريقة اللي درت فهذا هو اللي غادي ندير فهذا. كنجي لعند هاد الغرزه هادي وكنقبط فيها هذا بالعدد نيت اللي درت 5 ديال الغرزات، ونفس الطريقة اللي درت بها الفوقاني هذا الصف التحتاني غادي ندير بها الصف الفوقاني، وهكا كنبقاو مستمرين حتى تنساليو. دابا غادي نبدا خمسة ديال الغرزات بحال اللي درنا العدد الاخر الاولاني، 1 2 3 4 5. نرجع نخدم الاولى كتعذب شي شوية، ولكن ملي تبدا تكملها صافي كتساعد. واحد جوج ثلاثة 4 5. باش تجي هاد الغرزة فوق من هذيك دابا هادي غادي نثبتها هكذا، وهذه غتمشي هكذا. غنخدم جوج والثالثة نجي فوق من هادي وغادي نبدا عاوتاني نفس العدد. نعمر 3. كنبقاو هكا مستمرين تنعمرو هاد القوس هذا ب5 كما درنا في الاولانيين، ونفس الخدمة حتى هيا. هي البداية اللي كتكون شي شوية دايره، حيت داك الحرير مفتول رقيق، داكشي علاش كيدير هكداك. اما ملي تعمر وكتولي تتخدم عادية بحال الراندا عادية. 3 4 نبقاو مستمرين غاديين ماشيين تنكملوا نفس العدد هذا المعين هذا. خصنا لابد نكملوا نفس العدد باش يكون هاد المعينات كلهم قد قد، باش ما يكونش شي كبير شي صغير. صافي بقات هذه هي الاخرانية. ونفس العدد اللي درنا لتحت كنخليو جوج، والثالثة كندخلو فيها ونرجعو. انا سبق لي هذا الموديل خدمت به جلابه ديال جوهره، ودرنا لتحت هاد الفوقاني هو بهاد الخدمة هادي، ولتحت درنا لها القميص ديالها وتخدمات، واخا فيها هاد المعينات دايرين لان عندها القميص من التحت بانت بحال دايرة بحال اللي مطروز بداك اللون ديال القميص، بحال مطروز هاد المعينات هادو. دابا عاوتاني نفس الشيء، العدد اللي درنا في هنايا غادي ندير جوج، وهذه الثالثة، وغادي نعاود نفس العدد اللي خليت هنايا، ها واحد ها جوج، والثالثة ندير فيها. وندير جوج ديال. باش نكمل العدد ديال 5 في هذا العمود هذا. باش يجي الموديل مزيان خص لابد الضفيره تكون رقيقه بحال اللي سبق لي وشرحت لكم. دابا الثالثة نفس الخدمة اللي درنا لتحت هي اللي غادي نديرو الفوق. هذه تجي فوق منها هكذا كتجي الخدمة، وهكا كنبقاو مستمرين. دابا ان شاء الله غادي نوريكم كيف كتجي في الاخر، وغتمشيو على نفس هاد الخدمة اللي وريتكم. الا بغيتيو ديروا عريضة كما شرحت لكم قبل، كتدوبلوا الضفيره. دابا بحال سالينا هاد الضفيره هادي، كنجيبوا عاوتاني ضفيرة بحال هادي، كنقسموها على النص وكنبداو بها عاوتاني الباندا ديال اللي غادي تجيو فيها هاد جوج الفوقانيين عاوتاني، باش تعطينا نفس العدد اللي وريتكم عريض ديال 4. نتمنى تعجبكم هذه الفكرة هذه وتطبقوها ان شاء الله، اما في الكمام ديال الجلابه او القميصات. والى الملتقى ان شاء الله.